هنرجع للشعر تاني ونقدم واحد من ولادي شاعر كده يعني جميل جدا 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 وبقالي كتير ما سمعتوش ونفسي اسمعه والشاعر محمود عويضه. اتفضل يا محمود. ذاكري يا شروق، حضري مشاهد واشتغلي عليها وتابعيني على الواتس. اوكي وعليكم السلام. اتفضل يا محمود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية لحضراتكم جميعا وتحية لماما نونا وتحية خاصة للأستاذ الفاضل اللي أنا بعزه رئيس مجلس إدارة ملتقى الدرب الشاعر الكبير جمعة الدرب. بعد إذن الناس وإذني كنت خاين وقت حزني، كنت بتفرج عليكي وقت ما الأوغاد أذاكي، كنت بتفرج عليكي وقت ما الأوغاد أذاكي والرصاص حطم مأزني. دونينا يوا خانة واكتبي فيها الخيانة، اليهود اليهود من الدم شبعوا، اليهود في الأرض دمعوا وإحنا عالم سد خان. ليك المولى يا غزة، ليك المولى يا غزة يا أرض الفخر والعزة. تحية تحية لطرب معاليك، تحية لكل شيء فيك، تحية لكل نقطة دم، تحية لكل نقطة دم وكل شهيد وكل شهيد ودمعة أم. أنا المهتم أنا المهتم، أنا العاشق، أنا العربي اللي مش طايق، أنا العربي اللي مش طايق أشوفك واقفة مكسورة، لكن نفسي لكن نفسي أشوفك يوم، لكن نفسي أشوفك يوم في عز تملي منصورة ومسطورة وكل خير، وأشوفك شمس ما تغيبش، وأشوفك شمس ما تغيبش، وورد جميل ما يتبلش ويعطر ويفوح فيملى الكون. ونفسي حاجات كتير ياما، ونفسي حاجات كتير ياما، ونفسي لكني ما بيديش. أكون جندي أكون للجيش، أكون جندي أكون للجيش، ونادي وأقول هنا فلسطين، ونادي وأقول هنا فلسطين، هنا الأقصى وأنتوا فين. ولكن للأسف إني مانيش ليكي صلاح الدين ولا جندي كما في حطين. فسامحيني فسامحيني، أنا العربي اللي عشت جبان سنين ضايقة العذاب ألوان، وشعبي يموت من الحرمان، لكن واقف كما الددبان، لكن واقف كما الددبان، وإحنا نشاهد الأحداث كما غيرنا، ونتصعب ونتبكى على حالهم. أخرنا كده أخرنا كده يا عرب فوقوا، وليه سبنا اليهود فينا يجروا فينا ويسوقوا. صحيح هم العرب إخوة، كلام في كلام مفيش نخوة، عرفنا إن العرب كترة وقالوا كترة غلابة، هتتلموا وإيه الفايدة مدام اللمة كدابة. شكرا.